السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي تكتشفوا شنو هو الايلتس سبيكين تيست، شنو هما لي بارتي اللي كيتكون منه، انسي كو غادي نديروا واحد لا ديمونستراسيون باش تشوفوا كيفاش كيدوز في ارض الواقع. اول حاجه غادي خصنا نعرفوا هي المده ديال هذا الامتحان هذا الامتحان هذا كيدوز ما بين 11 حتى ل 15 دقيقه على الاكثر، كيكون قصير وكيتكون من ثلاثه ديال الاجزاء. الجزء الاول كيكون من 4 حتى ل 5 دقائق، الثاني من دقيقه حتى لجوج، والثالث من 4 حتى ل 5 دقائق. اذا اول حاجه كيطلبها منكم المحاور ديالكم ملي كتدخلوا لاصال اللي غادي دوزوا فيها الامتحان هي الاي دي ديالكم، سواء لا كارت ديدونتيتي او الباسبور، سا ديبون على اين اي دي تقيتو النهار الاول باش خديتو لو رونديفو ودخلتو لي رونسينيمون ديالكم. Good morning. Good morning. My name is Michelle Ho. Can you tell me your full name, please? My name is Sinok Chung Isaac. Can I check your identification? Of course. That's fine, thank you. Thank you. من بعد ما كيتم التحقق من الهويه ديالكم كدوزو لاول بارتي ديال الايلتس سبيكين تيست، واللي هي الانتروداكشن اند الانترفيو. في هذا الجزء هذا من امتحان الايلتس سبيكين غادي يقوم الانترلوكيتور بطرح تقريبا واحد 12 سؤال، 10 حتى 12 سؤال. كيكونوا اسئله اللي هما صغارين اللي هما بساطين في المواضيع اللي هي كتعاود، غير تكونوا كتوجدوا لهذا الامتحان هذا غادي تلقاوهم، وهما اللي غادي تلقاوهم نهار ليكزامان كيتعاودوا. غادي ياخذ تقريبا منهم واحد 3 ديال المواضيع غيسولكم عليها، بحال دابا لي ستادي، الورك، شنو كديروا في لي ويكاند. هاد لي كيسيون هادو كيتعاودوا دائما، غادي خصكم توجدوهم قبل ما تدخلوا، كتكونوا عارفينهم، كيكونوا كيف قلت قصارين، والاجوبه ديالك كتكون حتى هي سا ديبون على لا بيرسون واش باغا تهضر غير شويه عليها ولا طول. الانترلوكيتور هنا ما غاديش يحبسك ما والو. كيفاش بعدا كيتم التنقيط ديال هذا الامتحان؟ هذا الامتحان هذا كيتم التنقيط ديالو على 4 ديال النقط اللي كتجمع وتعطي النقطه الاجماليه. اي كل نقطه من هذه النقط كتاخذ 25% من النقطه الاجماليه. اول نقطه هي كتعطى البرونونسياسيون، النطق، كيفاش كنطق لي ريبونس وانا تنجاوب على الاسئله اللي كيطرحهم لي الانترلوكيتور هنايا. هذا النطق هذا هنايا ماشي هو لاكسون. لاكسون تقدر تكون عربي او او من او شينوي، ما غاديش تجاوب كيف كيجاوب واحد انجليزي، وهذه ما غاديش تاثر لك على النقطه، وفقط انك تكون مخارج ديال الحروف ديالك صحيحه. ثاني نقطه هي الطلاقه والفصاحه. غير نكون كنجاوب على شي سؤال تطرح ليا ما نبقاش بزاف، ما نبقاش وانا كنفكر. نقدر نعوضها بحوايج اخرين. هادو بيان سور هادو شي حوايج اللي غادي خصكم تعلموهم وانتم كتدربوا على هذا الامتحان هذا. هنايا مثلا بلاصه ما تقول انت كتجاوب، تقدر سوا تسكت، ولكن ماشي هي تسكت وتبقى ساكت، ما كتسكت، ولكن دغيا وانت كتفكر في الامور اللي خصك تقولوا دغيا. او لا بلاصه ما تسكت طول الكلمه اللي عندك اخر كلمه على ما تلقى الكلمه اللي موراها. مثلا فاش خدام غتقول خدام في، ولكن مابقاش حتى كيولي داك الصوت شويه مزعج. هنايا ايضا كتنقطوا على هذه النقطه هذه. ثالث نقطه هي الفوكابولير، اي المفردات. غير يكون عندي واحد السؤال كيف قلت سورتو في هذه لابارتي الاولى خصكم تربحوا فيها النقاط في الفوكابولير وفي كاع هاد النقاط هادو، حيت كيتعاودوا كيف قلت لي المواضيع. دونك نربح انا شي لقيطات هنايا ديالي هادو غادي يكونوا مثلا كيف قلت لكم هنا كيتعاودوا المواضيع. غادي نمشي نشوف شنو هما المواضيع، غادي نشوف وانا كنجاوب على كل موضوع نشوف شنو هو دي مو جداد اللي انا براسي ما كنعرفوش، ما فيها باش نتعلموا في هذه المرحله هذه، ندخلهم عندي نحفظهم نعقل عليهم، وفي نهار الامتحان وانا كنجاوب على شي سؤال اللي هو بسيط، مثلا غير شنو كدير في الويكاند، نقدر نجاوب انا وانا كنجاوب واحد الجمله اللي هي بسيطه ندخل فيها واحد الفوكابولير اللي هو جديد اللي هو عنده واحد القيمه كبيره، غادي تعطيني واحد النقطه زايده. رابع نقطه هي لا غرامير او القواعد اللغويه، ندخل فيها النحو والتصريف وجميع القواعد اللي كاينين في اللغه الانجليزيه. غير كي كيكون هنايا المحاور كيطرح علينا واحد السؤال، كيخصنا نشوفوا بعدا هذا السؤال واش كيطرحوا لنا في الفيتور واش في الباست، واش نشوف شنو هو لو طون ديالو باش غنكون نجاوب على حسب لو طون اللي هو كيسولني عليه. هذه نقطه مهمه. او حاجه اخرى هي الاف في اللونجلي كيف كنعرفوا كاينه كتجاوب عليها الا طرح لك شي سؤال فيه الاف كتجاوب على حسب لو طون اللي هو استعمل. غير سولني بالاف، يعني اف بلاس باست ماشي هي الاف بلاس فيوتشر. لا ريبونس
يعني كتكون كتجاوب سا ديبون على لو طون. نمشي نقرا هاد القاعده هاد بعدا هاد الاف كتحط دائما في الايلتس سبيكين تيست، نكون عارفه دوك القواعد انا قبل باش اون فوا يطرح عليا السؤال نشوف شنو هي التركيبه ديالو ونعطي التركيبه حتى انا في الجواب اللي هي صحيحه. Now, in this first part, I'd like to ask you some more questions about yourself, okay? Can you describe the area where you live to me? Well, I live in Hong Kong, to be specific in Tsuen Wan, which is a residential district with little commercial elements in it, and it is quite a nice community to live in. What jobs do people in your town do? Well, mostly people in my town are teachers, lawyers, and doctors. How has your town or city changed over the last 20 years? Well, to say that my town has redeveloped a lot, and many old buildings were torn down, and I was kind of sad about it because I lived in my district like for my entire life, but there are some great features about the new buildings, like the new malls and new shops, new places to hang with my friends. So there are benefits and some disadvantages. Yeah. Do you think it is better to live in the center of town or outside in the country? Well, I believe that living inside the town is much better than living in the countryside because it gets more convenient to travel to different places around the city, and living in countryside often have some undesirable pests, so I don't like pests so much, so I like to prefer staying in the city. Now, let's go on to reading. Do you enjoy reading? Well, I enjoy reading and I read a lot of books, especially those fictions, because I find that when I'm reading I can immerse myself into a different world and I can really dump away all those troubles in my real life. What sort of things do you like to read? Well, I like reading fictions as it provides you with a completely new world, especially those science fiction novels, which gives you a chance to flow through the space and to explore the universe and something like that. Yeah. Tell me something about your favorite book. Well, my favorite book is actually not a science fiction novel. It is a kind of a political novel. It is the 1984 by George Orwell, and it is quite shocking after I read it about how a regime can monitor their people. And what's more shocking is that many governments, even those governments who claim to be free, also uses such method to control the people, so that the horror it depicts in the novel is kind of reflected in the real society nowadays. So it really influences me the most. Yeah. What are the advantages of reading instead of watching television or going to the cinema? Well, I think the major advantage of books over movie and TV shows is that it gives you the space to imagine, as both TV and films would limit your imagination by showing the images the director wants you to see. But when a writer creates a world with his or her words, you can imagine according to his or her words, and also adding to your own personal experience. So I think this is the magnificent point of reading books. Now, let's talk about transport. How did you come here today? Well, I came here today by MTR. What is public transport like in your town? Well, the major public transport in my country is the railway, the underground railway, and also buses, and they are quite convenient unlike most countries.
because Hong Kong is a small city, but the traffic demand is high, so they often have a tight schedule, so it won't take long for people to wait for the transportation. ودابا غادي ندوزو للجزء الثاني من امتحان IELTS Speaking وغادي نشوفو كيفاش كيدوز. هذا الجزء الثاني من امتحان IELTS Speaking كيتسمى التوك. وشنو كيكون فيه؟ المحاور ديالك غادي يعطيك واحد التوبيك كارد اللي هي واحد الورقة مكتوب فيها واحد الموضوع، وغادي يعطيك ورقة أخرى وقلم، وغادي يعطيك دقيقة واحدة يقولك قرا فيها هذاك الموضوع. غتكون فقط هي جملة ماشي شي موضوع اللي هو كبير وغياخد لك الوقت. الفو يعطيها لك اصلا الورقة انت عندك الحق انك تشوفها، واخا هو يلا باقي كيشرح لك شنو خصك دير. انت بيان سور غادي تكون مفرج في دي فيديو فايت خدمتي دي زيكزامبل، يعني عارف شنو ينتظر منك. الوغ الفو يحط لي الورقة وهو كيهضر وانا راني كنقرا شنو مكتوب في الورقة باش نربح شوية د الوقت. غيكون كاتب لك واحد الجملة مثلا غالبا كيكون فيها ديسكرايب او لا راكونتي او لا هضر لينا على شي حاجه، شي موضوع. هذاك الموضوع هو موضوع اللي هو سهل، ما غاديش يقول لك مثلا شرح لينا الاحتباس الحراري الظاهره ديالو، لا، كيكون فقط اسئله اللي هي سهله، مواضيع اللي هي في التناول ديال الجميع، اللي هي حاجات اللي هي كطرى لنا يوميه واللي طاريه للجميع. شي حاجه اللي هي جينيرال، مثلا تكلم لي على اخر فيلم تفرجتي فيه، تكلم لي على شنو هي اكثر حفله اثرت فيك داروها لك مثلا لي زامي، شنو كانت لوكازيون، بحال هكا مواضيع اللي هي سهله. غادي خصك نتايا في هذا الاثناء هذه تقرا كيف قلت الجمله المطلوب منك، وغادي يعطيك معها واحد لتحت ديريكتومون كتلقى واحد الجمله نتاع يو شود ساي، وكيعطيك تقريبا واحد 4-3 ديال النقاط. هادوك النقاط اللي كيعطيك انت غير زعما ملزم انك تجاوب عليهم كيف هو عاطيهم، غير ملزم انك تجاوب عليهم كاملين، غير ملزم على انك تجاوب على حتى وحده فيهم. هنايا فقط كيعطيوك هذوك الاسئله باش نتايا الا حرتي في داك الموضوع وما فايتش مريتي من ديك لا سيتوياسيون، كتلقى دوك لي كيسيون شويه كيعاونوك. مثلا الا كنتي غادي تانفونتي، ما كنتيش غادي تقول شي حاجه اللي هي طرات لك بصح، كيعاونوا شويه دوك الاسئله. سينو الا كانت شي حاجه شي موضوع اللي ديجا نتايا تعلمتي ليه، اللي ديجا طاري ليك، اللي تقدر تهضر عليه بفصاحه وما تبقاش تحبس بزاف وتسكت بزاف، غير مجبر انك تجاوب عليهم كيف هما. الا كانوا غيعاونوك ما فيها باس، ما كانوش نحيدهم ونكتب النقاط ديالي انا في ديك الورقه اللي غادي يعطيني، باش اون فوا تسالي ديك الدقيقه غادي يقول لي يلا هضر. هو غادي يسكت هنايا الانترلوكيتور، ما غاديش يهضر معاك البته، ما غاديش يدير شي غريماس ولا شي حاجه اللي نتايا غادي تبين لك انه لا خصك تسكت ولا تهضر ولا هذا. هنايا الكره عندك انت غادي تهضر بوندون هو نورمالمون 2 دقائق، مي الا وصلتي لدقيقه ونص راه مزيان. ما تحاول انك توصل دقيقه ونص فما اكثر، ما ديرش بقل، ما ديرش غير دقيقه وتسكت نتايا. حبذا لو انه هو اللي غادي يسكتك، يقدر كاع توصل دقيقه ونص وهو كيشوف باللي ديجا جاوبتي الاجوبه على المرحله الاولى اللي هما طوالين، هو غادي يحبسك حيت ما خصكش عاود تفوت معاه 14 حتى 15 دقيقه ونتايا في امتحان كدوز لي بارتي بثلاثه. Okay, now I'm going to give you a topic and I'd like you to talk about this for 1 to 2 minutes. You will have 1 minute to prepare. Do you understand? Yes. Here is a pencil and paper for writing notes. And here is your topic. Please do not write anything on the topic paper. I'd like you to talk about an exciting experience. All right. Remember, you have 1 to 2 minutes for this. So don't worry if I stop you. I will tell you when the time is up. Can you start speaking now, please?
So I would say the most exciting experience in my life was last summer when I had my graduation trip in Taiwan. And what happened exactly is that I rent a bike in the city in Taiwan from the hotel, and I was planning to watch the sunset in the coastline. And after I left, when I left the park, it was already night, so everything was dark. And as I was riding a bike, so I have to use the road with heavy traffics, and there are a lot of motorbikes in Taiwan, so I accidentally crashed into one of the motorbikes and I got slightly injured. But then I was received by a house owner nearby, and he invited me into his house, and he treated me well. But when I want to get back to the hotel, I found out that I forgot my way, and I even forgot the name of the hotel. So I don't know what to do. I was desperate by then, but the house owner was great enough to ask around to call each hotel and to find out whether my friend is in the hotel or not. And by some miracle, he found where my hotel is, and he personally drove me back to the hotel. Thank you. Would you like to do this again? Well, I don't think I would like to crash my bike again, especially it's not mine, I rented. And but if anything bad things ever happen again, I would be happy to be received by such hospitable person, and that was quite an exciting and unforgettable experience. Thank you. Can I take the paper and pencil back, please? Thank you. ودابا غادي نمروا باش غادي نشرح لكم اخر جزء من IELTS Speaking Test واللي هو الديسكشن. الجزء الاخير اي الجزء الثالث من IELTS Speaking Test هو جزء كيكون عنده علاقه بالجزء اللي قبل منه اي الجزء الثاني. الاسئله اللي غنايا كيكون على شكل ديسكسيون مع الانترلوكوتور، هو كيطرح اسئله وانت كتجاوب، وهاد الاسئله هادو كيكونوا تقدر تقول في نطاق اوسع، ما كيبقاوش دوك الاسئله العاديين اللي كيطرحوا عليك اللي هما بيرسونيل بحال في الجزء الاول. مي هنايا كيكونوا اللي هما جينيرال، وكيكونوا كيف قلت عندهم غولاسيون بالسؤال اللي طرح عليك قبل او الموضوع اللي تعطاك قبل، غير هو غادي يكون جينيرال. اي مثلا انه هضر لك على العائله، قال لك مثلا في توبيك في الموضوع اللي قبل هضر لنا على اقرب انسان من العائله ليك، علاش كتبغي هاد لا بيرسون، شنو دار معاك، بحال هكا غادي يكونوا الاسئله. ولكن غير يجي لا بارتي الثالثه غادي يقول لك مثلا شنو هي الاهميه العائله في وقتنا دابا، واش بحال كيف كانت شحال هذا، علاش دابا السايز او زعما عدد الافراد قل بارابور لشحال هذا. اسئله اللي كيكونوا شويه جينيرال اللي غادي خصك تهضر فيهم، ماشي ضروري الجواب يكون صحيح، هنا ما كينتظرش منك انك تعطيه داكشي بالحساب انك تكون الجمله صحيحه، تكون كتجاوب على السؤال ماشي خارج على السؤال او لا كتحايل عليه باش ما تجاوبش عليه وانت خارج على الموضوع، لا تحايل الا ما عرفش الجواب، ولا تقول باغ اكزومبل انا ما عنديش معلومات، عندك الحق انك تقول انا ما عنديش معلومات على هذا السؤال هذا، مي كنظن زعما رايي الشخصي ها شنو. اذا كيف قلت لكم هنايا لا بارتي الثالثه كتكون بحال لا بارتي الاولى، الفرق ان الاولى كتكون شويه بحال ان انترفيو، والثانيه والثالثه عفوا كتكون بحال الانترلوكوتور كيسولك دي اسئله اللي هما شويه بلو كومبلكس، واللي الاجوبه ديالك ايضا خصها تكون اطول وخصها تكون ديتايي.
حاجة هنا اللي تقدروا تستعملوا هنايا هي تعطيو أمثلة تربحوا فيهم النقاط. نفكر في شي اون فوا تطرح عليا السؤال نفكر في شي مثال لهذا الموضوع هذا. نقدر ايضا الا ما عرفتش كيف قلت لكم الجواب تقدر تقول ليه ما عنديش ايدي على الجواب. ما عمري طحت في شي سيتوياسيون ولا تفرجت في شي حاجه اللي عندها غولاسيون بهذا الموضوع هذا باش يكونوا عندي معلومات عليه. غير فقط انك ديطايي هاد الجمله وتقولها مزيان باللونجلي راه ما كيعنيش انه غادي تاخذ نقطه قل. بالعكس جاوبتي مزيان كنتي مرتاح عطيتي اون ريبونس اللي كتبقى لوجيك. انت غير ملزم انك تعرف الاجوبه كاملين. ميم مثلا طرح عليك واحد السؤال وانت كنتي كتفكر في شي حاجه ولا ساهي في واحد اللحظه مع في الاخر كمان كيكون داك ستريس وهذا عندك الحق انك تقول لي عافاك عاود ليا السؤال ما سمعتش مزيان او لا ما فهمتوش مزيان. ما غاديش ينقص لك النقاط هنايا. كيتفهموا هما هاد الامور هادي كيقول راه ما سمعش كتعاود عاوتاني كيعاود يطرح لك السؤال. هو اصلا كتسولو كتقولها له كيعاود يطرحها لك بواحد بشويه كيعرفك انك سوا ما سمعتيش سوا انك يمكن ما فهمتيش. وكيف قلت في لي دو كان ترى يا اما الا ما سمعتيش انت سمعتيه وغادي تعرف تجاوب ولا ما فهمتيش غادي تقول انا ما عرفتش حيت ما عمر ولكن ديفلوبي ماشي انا ما عرفتش وتسكت وتقول لي ديزولي صافي. لا انا ما عرفتش حقا. ما عمري قريت على هذا الموضوع ما عمري ديفلوبيتو ما عمري تفرجت فيه على شي حاجه فيه. وانت راه بيان سور كتفكر شنو تقدر المهم ما تسكتش. هي اللي جا يسولك وما تعاود ثاني ماشي في كل سؤال يقول لك انت تقول لي انا ما عارفش. نحاول نفكر وهذا كيف قلت ماشي اسئله اللي هي صعيبه. فقط غير بشويه ويكون نمشي مرتاح مع لا بخاتيك لا بخاتيك لا بخاتيك كيف قلت لكم في الريدين ونعاود نقولها لكم في سبيكين ونعاود نقولها لكم في الليسنين وفي الرايتين. المفتاح لهذا الشيء كامل هو البراكتس. انا غادي نخلي لكم عاوتاني دي ليان بور السبيكين. We've been talking about an exciting experience in your life. Now, I'd like to discuss with you one or two more general questions relating to this topic. First, let's consider taking risks. What risks should people try to avoid? Well, I think that those risks which would endanger lives should be avoided, like the new sports currently, the parkour, which some may play normally in parks using park benches or short walls to play parkour, but some people may be too dangerous and they play on the rooftops and they took selfies on the rooftop, which is quite a dangerous thing, considering that not only you will fall off the building and die, you could also injure someone who is walking below on the streets. So it is important for you to consider your own safety as well as others' safety in carrying dangerous actions. Yeah. So do you think the government should set up some legislations to prevent people from taking such risks? Well, I think that is quite hard for the government to set up a legislation to forbid people from committing dangerous acts, because everyone has their rights to do whatever they want as long as it is not doing harms to others, but they can do things to harm themselves, and they could say this is their human right and you can't violate it. Do you think people take fewer risks as they grow older? Well, I believe that is right, because as a person gets older, he or she knows more about the world, and maybe they have a lot more attachment, like to attach to their partners, to their families, to their children, and they have too much responsibility in their hand. They can't take risks no more, so they will tend to be more conservative when they get older. Now, let's move on to adventure. How important is it to have adventures in our lives? Well, having an adventure in our lives is so important because it not only get you out of your comfort zone, you get to know yourself. You get to discover yourself in a different aspect from what you have already empowered, and you got to explore your potentials to
to a certain extent that you may actually acquire new skills. And also, the most important thing about having adventure is to be exciting about your life instead of like working like a robot every day, and be really a human. Do you think people in your country are adventurous? Well, I'll say the people in my country are not quite adventurous. They tend to be more conservative and careful about their moves, because what they really hope for is a house, a car, a family. That's all they want. They don't want any surprises. And even the word surprise is sometimes negative in Chinese. So I would say they don't like adventures. What do people learn about themselves from having adventures? Well, personally, I learn from adventures that I find out that I have certain skills. Like when I got lost in Taiwan, I find out that some people do not trust other people easily, but when the house owner received me, I have a complete faith in him. So I find out that I can be confident with someone I don't know. I can be confident with total strangers. So this is my kind of power after having adventures. Thank you. That's the end of the speaking test. اخر معلومه هنايا ما شرحتلهاش في الفيديو، واللي هي التوقيت ديال الامتحان ديال ايلتس سبيكين. غير كناخذوا واحد الموعد باش ندوزو نجتازو الامتحان ديال ايلتس اون جينيرال. فاحنا كناخذوا داك الموعد مثلا واحد لو جور اكس. كيعني ان دونك راه 100% لو جور اكس غادي ندوز الريدين، غندوز الليسنين، وغادي ندوز الرايتين. ما كتعنيش انك غادي دوز سبيكين في لو جور ميم، لانه تقدر دوزو يا اما نهار قبل او لا لو جور اللي عندك فيه هاد الامتحانات كاملين، او لا نهار من بعد. هذه فقط معلومه باش تردوا منها فيها البال. شي مره كناخذوا شي نهار اللي هو نقدروا نسافروا مثلا لمدينه اخرى باش ندوزو فيه امتحان، الوغ كو راه الليله قبل كيصيفطوا لكم واحد الميل كيعلمكم انهم في داك النهار عندكم السبيكين، او لا نهار من بعد الامتحان. هكذا كنكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو ديالنا. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون فاتكم، تكونوا عرفتوا شنو هو الايلتس سبيكين تيست، شنو هما لي بارتي اللي كيتكون منهم، شنو هما الحوايج اللي خصني نكون عارفهم قبل ما ندوزو. اي بيان سور كيخصكم ديروا لا براتيك، تعلموا اكثر. انا نخليكم بعض الروابط اللي تقدروا تستافدوا منها. الى اللقاء، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.